عرش الموت تترده، حولك الأبطال وقفوا وانشرب كاسات مقفى وصدرهن مدوا، سكبلن بعد من خمرة العنها انكتب، بيدوقها بيصرخ بعد بدو، انت تسكب خمرتك مش من عنب، خلفك خوابي المجد من عدو، شفتم رمش لبنان بيهب الغضب، من جلدك والذل بتهدو، تاريخنا مش سيف مسحوب وشطب. نحن جينا مع ماريو حنا مارون، ما بنترك هالارض الا معه كمان. طريق الارض مشرحنا أوفياء، دائما أوفياء، أبدا أوفياء. وحدة من الأمور اللي كتير ساعدتني بالحبس كانت وقت اللي فكر بشهدائنا. كنت حس بأعماقي إنهم هن مطرح ما هن مرتاحين مطمئنين، لأنه بقينا أوفياء إلهم، أوفياء لكل شيء ماتوا من أجله، لأنه فضلنا القهر والظلم والاستبداد والاضطهاد والتجني والسجن على إنهم يموتوا من جديد. دايما أوفياء بالرغم من كل شيء، أوفياء بمواجهة الصعوبات والعراقيل، أوفياء إلى أبد الآبدين، أوفياء. والذل بتهدوا، تاريخنا مش سيف مسحوب وشطب، يلي اجوا عالضو يتعدوا، عطريق الأرض مشلحنا سحب، برجوان اللون ونمدوا، دوب الزهر تا نمرق ونرمي العتب، وعالسنين البيض يسودوا. إنها قصة القوات اللبنانية، قصة مقاومة تتنوع فيها أساليب النضال، لكن الهدف يبقى واحدا لا يتغير. إنها قصة مقاومة لا فضل فيها لأحد إلا بمقدار نضاله وثباته. إنها قصة مقاومة اسمها القوات اللبنانية، التي تفخر بأن على رأسها مناضلا من الطراز الذي لا تنبته الأرض كل يوم، واسمه سمير جعجع. الحرية شغلتنا، نحنا فيها ومتنا، وهي اللي سمتنا، ولا دولة بستنا، مشلح والزنار.